تغيرات حادة وسريعة بالجو وأمطار رعدية على كافة أنحاء البلاد. فيديو جديد وخبر جديد من قناة ناس مصر. في البداية ما تنساش تضغط لايك للفيديو وتشترك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد. حذرت الهيئة العامة للأرصاد الجوية في بيان لها قبيل منتصف ليل الاثنين من استمرار سقوط الأمطار متدرجة القوة من خفيفة إلى متوسطة الشدة وأحيانا رعدية، وذلك في القاهرة الكبرى والدلتا والقناة وشمال الصعيد وسيناء. وبالنسبة لطقس الأيام المقبلة، قالت الهيئة العامة للأرصاد الجوية أن هذا التحذير قائم حتى اليوم الثلاثاء، وأضافت الهيئة أن هناك تغيرات سريعة وحادة تحدث هذه الأيام وهي من سمات فصل الخريف. وناشدت الهيئة جميع الجهات اتخاذ التدابير اللازمة للحد من الآثار الناجمة عن الظواهر الجوية الحادة المتوقعة خلال هذه الأيام. ومنذ قليل أعلنت الهيئة العامة للأرصاد الجوية عن طقس غدا الأربعاء الموافق 13/10/2020، وقالت أنه ينتظر هطول أمطار خفيفة إلى متوسطة على السواحل الشمالية الغربية، مطروح والسلوم والعلمين.